مرحبا. بعيدا عن موضوع اللغة، في موقف طريف صار معي من يومين حابب احكي لكم اياه. انا وقت اللي بنزل على برلين على اماكن تواجد العرب مثل زون اليه او كويتسبيرغ، ويجي شخص لعندي ويعرفني ويسلم علي ويعرف عن نفسه ويقول لي مثلا انا بستفيد كثير من محتواك من هالكلام، هذا الكلام كله بيبسطني صراحة وبيرفع من معنوياتي وبيعدل مزاجي النهار كله. لغاية اول امبارح صرت احسب حساب كل ما اشوف شخص هيك حسه انه عرفني. بيجي لعندي شخص، كنت ماشي انا ورفقاتي بشارع العرب ببرلين ومعنا واحدة صبية، بيجي لعندي بيقول لي ممكن احكي معك كلمتين؟ طبعا حكى معي بالالماني، قلت له تفضل. قال لي kannst du اخضر كليرن؟ صفنت هيك فيه انه شو قصدك باخضر؟ قلت له بس ما ينسوا اخضر دولار ولا بس دولار قصدك ولا شو الاخضر؟ قال لي لا جراس، حشيش. طلعت هيك انا يعني مخي عطى ايرور صراحه، ما عرفت شو بدي جاوب. يعني طلعت هيك قلت له انه مبين علي اني انا ببيع حشيش ولا شو. فضحك هيك ابتسامه خفيفه، طلع بالاشخاص اللي معي وبالصبيه اللي معي، حمل حاله ومشي. طبعا هذا الموقف انا ما بعتبره مهين صراحه، يعني بالعكس، يعني صرت اضحك على هذا الموقف طول النهار وانا راجع البيت وعم بضحك عليه. فما بعرف هذا الشخص شو خطر له، يعني هل هذا الشخص عرفني عن جد وجاي عم بيخفف دم او عم يعمل هذا الموقف هيك لحتى يمزح معي؟ ما بعرف اذا هذا الشخص عم يشوف الفيديو هلا حاليا، بس يعني عن جد الموقف من بياخته خلاني اضحك. فبالنسبه للشخص اللي بيبيع مخدرات، شو بنقول له باللغه الالمانيه؟ بنقول له ديلا. ديلا هي كلمه اصلا انجليزي، جاي من كلمه ديل اللي هي صفقه، يعني هو الشخص اللي بيعمل صفقات، ولكن من اللي ببالي بالك.